قلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون ذلك أنهم كما قال الحسن رحمه الله عملوا بالطاعات واجتهدوا فيها وخافوا أن ترد عليهم فإن المؤمن جمع إحسانا وخشية وإن المنافق جمع إساءة وأمنا أي من العقوبة. وأثنى الله سبحانه باتصاف الملائكة المقربين بهذه الصفة فقال سبحانه يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. وأثنى على النبيين صلوات الله وسلامهم عليهم أجمعين حيث امتدحهم لاتصافهم بهذه الصفة بقوله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ولما كانت الخشية خوفا مقرونا بمعرفة وعلم فإنه على قدر العلم والمعرفة يكون الخوف والخشية. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أشد الخلق خوفا من ربه وأعظمهم خشية له كما صرح بذلك صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه الإمام البخاري في صحيحه بقوله عليه الصلاة والسلام فوالله إني لأعلمكم بالله وأشدهم له خشية. فوالله إني لأعلمهم بالله وأشدهم له خشية. وفي لفظ لمسلم والله إني لأرجو أن أكون أخشاكم لله وأعلمكم بما أتقي. وقال أيضا لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا ولا ما تلذذتم بالنساء على الفرش ولا خرجتم إلى الصعودات تجأرون إلى الله تعالى. أخرجه الإمام أحمد في مسنده والترمذي في جامعه بإسناد حسن. ولذلك أيضا وصف الله تعالى العلماء به سبحانه بأنهم الذين يخشون الله حقا فقال سبحانه ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. ولقد نشأت هذه الخشية من علمهم بأنه سبحانه مالك الكون كله له مقاليد السماوات والأرض إليه يرجع الأمر كله وأنه المدبر لأمور المخلوقات كلها وأنه الحي الذي لا يموت القيوم الذي تقوم به الخلائق كلها وتفتقر إليه بخلاف غيره فهو عاجز فان لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. وأن الخلق جميعا وسائط لإيصال ما كتبه الله وقدره من أقدار كما جاء بيان ذلك جليا في الحديث الذي أخرجه الترمذي في جامعه وهذا لفظه والإمام أحمد في مسنده والحاكم في مستدركه بإسناد صحيح عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله عليك ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. عباد الله إن الخوف ليس مقصودا لذاته بل هو مقصود لأمر آخر فهو وسيلة وطريق وليس غاية أو هدفا فإنه يرتفع بارتفاع المخوف منه
ولذا كان من حال أهل الجنة أنهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، لزوال الخوف من العقاب وحلولهم دار المقامة والثواب، فضلا من الله تعالى وإكراما منه لهم، جزاء صبرهم على طاعته وحذرهم من معصيته. ولذا كان المخوف، وإذا كان الخوف المحمود الصادق كما قال أهل العلم هو ما حال بين صاحبه وبين ما حرم الله عز وجل، فإذا تجاوز ذلك خيف منه اليأس والقنوط الذي نهى الله عنه، مبينا أنه من صفات الكافرين، فقال سبحانه: إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فالقلب في سيره إلى الله تبارك وتعالى كما قال الإمام ابن القيم رحمه الله: